بان الخليط ولو طوعت ما بان، وقطعوا من حبال الوصل أقرانا. حي المنازل إذ لا نبتغي بدلا بالدار دارا ولا الجيران جيرانا. قد كنت في أثر الأضعان ذا طرد مروعا من حدار البين محزانا. يا رب مقتيد لو قد نعيت له باك وآخر مسرور بمن عانى، لو تعلمين الذي نلقى أويت لنا، أو تسمعين إلى ذي العرش شكوانا كصاحب الموج إذ مالت سفينته يدعو إلى الله إسرارا وإعلانا. يا أيها الراكب المزجي مطيته بلغ تحيتنا، لقيت حملانا، بلغ رسائل عنا خف محملها على قلائص لم يحملن حيرانا. يا ليت ذا القلب لاقى من يعلله أو ساقيا فسقاه اليوم سلوانا، أو ليتها لم تعلقنا علاقتها ولم يكن داخل الحب الذي كان. هلا تحرجت مما تفعلين بنا يا أطيب الناس يوم الدجن أردانا؟ قالت ألن بنا إن كنت منطلقا، ولا إخالك بعد اليوم تلقانا. يا طيبة هل من متاع تمتعين به ضيفا لكم باكرا؟ يا طيب عجلانا ما كنت أول مشتاق أخاطر بي، هاجت له غدوات البين أحزانا. يا أم عامر جزاك الله مغفرة، ردي علي فؤادي كالذي كان. ألست أحسن من يمشي على قدم؟ يا أملح الناس كل الناس إنسانا. يلقى غريمكم من غير عسرتكم بالبذل بخلا وبالإحسان حرمانا. لا تأمنن فإني غير آمنه غدر الخليل إذا ما كان ألوانا. قد خنت من لم يكن يخشى خيانتكم، ما كنت أول موثوق به خانا. لقد كتمت الهوى حتى تهيمني، لا أستطيع لهذا الحب كتمانا. كاد الهوى يوم سلمانين يقتلني، وكاد يقتلني يوما بديدانا. لا بارك الله في من كان يحسبكم إلا على العهد حتى كان ما كان. من حبكم فاعلمي للحب منزلة، نهو أميركم لو كان يهوانا. لا بارك الله في الدنيا إذا انقطعت، أسباب دنياك من أسباب دنيانا. يا أم عثمان إن الحب عن عرض يصبي الحليم ويبكي العين أحيانا. كيف التلاقي ولا بالقيض محضركم، منا قريب ولا مبداك مبدانا. نهو ثرى العرق إذ لم نلق بعدكم كالعرق عرقا ولا السلان سلانا. ما أحدث الدهر مما تعلمين لكم للحبل صرما ولا للعهد نسيانا. أبدل الليل لا تسري كواكبه، أم طال حتى حسبت النجم حيرانا. إن العيون التي في طرفها حول قتلننا ثم لم يحيين قتلانا. يصرعن ذا اللب حتى لا حراك به، وهن أضعف خلق الله أركانا. يا رب غابطا لو كان يطلبكم لاقى مباعدة منكم وحرمانا. قالت تعز فإن القوم قد جعلوا دون الزيارة أبوابا وخزانا. لما تبينت أن قد حيل دونهم ظلت عساكر مثل الموت تغشانا. ماذا لقيت من الأضعان يوم قنا
يتبعنا مغتربا للبيت ضعانا. يا حبذا جبل الريان من جبل، وحبذا ساكن الريان من كان، وحبذا نفحات من يمانية تأتي من قبل الريان أحيانا. الشاعر الكبير جرير.